طبعا جماعة جناية طيور الحب لهم حق علينا. أكثر منشوراتنا كلها حمام. اليوم عندنا قناة الطيور الحب، قناة ارتفاع متر و65، عروض 60، نزال 40، من الظهر للوجه 40، من هنا 60، الارتفاع الصافي للخانة 45، الخانات مقفلات كل الفايبر، فقط الوجه، والوجه مرتفع عن الأرضية يعني حتى ما يطلع من يم الماء الأكل. هاي بوابات مال الخانة فيه المعالق، الماء المي مشربية موجودة، الخانات جرارات، والإضاءة من تسحب الجرارات، خانة جواها مسقفة حتى من الطير ما يطلع من يمها. كل خانة بيها بيت، والبيت نفسه يطلع. بيت مالن يطلع، هاي تسحبها خانات الجرارات، جرار الفايبر، فايبر الخانات كلها 4 ملم صاج، كلها 4 ملم، وتصير مثل ما جاي تشوفون كلها بي ار سي شخاطة. الماي هنا يتثبت بهاي بين الفتحتين. هاي الخانات قدامكم، عروض 60، نزال 40، ارتفاع 45، ارتفاع 45، عروض 60. كل خانة وياها البيت مالها، وفيه مقافة للطيور. حبايب القلب، سعر ذني 3 خانات سعرهم 100,000، 3 خانات ذني سعرهم 100,000، خانات كاملات مكملات كمال لله.